السلعة كاع كملت. خلينا من حوايج البالا والشيفون، واش رايك الفايدة اللي عندنا انفستو بها نجيبو غير القريفه والطاشه. يا انفستي وحدك، انا ما ريسكي ما يسيزيو لي السلعة ما نعاود نولي à zéro. واش راك نحلو حلو تاع ماكله؟ وتعرف طيب؟ لا لا، انت تعرف طيب؟ لا لا. والحل؟ شوف هذا الحل، ما كاش حل كيما هذا الحل. زوجي شرا زوج موطوات ويبيع فيهم top. اسمع، اسمع، نشرو ونبيعو موطوات. انت تعرف غير تبيع تبيع. نشرو زوج موطوات، déjà راهو داخل الصيف، تحويسه طريق البحر، زوج les sacs à dos، زليك زلاك زليك زلاك. اسمع، imaginez طوموبيلات كامل حابسين وحنايا جايين كثيرين افو، صحاب الموطوات كاع ورانا دايرين الحفلة، زفط زليك زلاك زليك زلاك زليك زلاك. صاير. خلاص خلاص، نروحوا عند روجي نجيبو موطوات. موطوات.